عمي خليت الازمة، انتم ما تعرفوا الازمة هاي. عمي امشي عليكم الحسين يا المحافظ يا قيادة الشرطة. عمي هاي العالم تتمرض بذمتكم وذمه خليه الازمة. عمي هذا وتقولوا لي تجمعات ممنوع وتقولوا لي شنو هاي؟ عمي خليه الازمة جميع واحد من ذولا انتم تتحملون. عمي يا يقبل بها المحافظ خليه الازمة. يلا تفضل عمي تفضل تفضل. عمي ابتعدتوا شغله وسوق السوداء جاي تشتغل. يعني خلية الأزمة من على مود الجشعين والانفاع المتسولين بالشوارع. الحمد لله وشكر. بطل بنزين ب 2000 دينار. أزمة الله يقبلها محمد. هي هاي حل الأزمة، مو حل الأزمة. هاي مو حل الأزمة عمي. الأزمة تنحل، افتح البنزينخانات، امنع التجوال، اخلي سيطرات، شرطة موجودة، قيادة شرطة موجودة، ممنوع تجوال بالشارع، دوريات النجدة اطلعها بكل مكان، ما اخلي واحد يتجول منها، لا زاد الأزمة. احسنتم احسنتم. وتسد البنزين وتخلي العالم. تفضل هاي الحالة شنو؟ تفضل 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 تفضل.